سمحي لي اختي، جيت ن partager معاك التقضيه ديالي بالزربه مع ذكر الاثمنه. عندي هنايا paquet ديال دلع les lingettes ديال 10 دراهم، 15 درهم ديال الكاكاو. عندي هنايا هاد الفرماج ديال الساندويتشات داير 17 درهم. هاد الموتزاريلا ديال البيتزا دايرة 19 درهم. هادو البونجات هادو ديال الغسيل ديال الماعن 12 درهم هي ثلاثه. عندي هنايا ثلاثة ديال ايزابيل، هاد ال paquet دايرة 12 27 درهم، 12 يا ريت كانت ب 12 درهم، دايرة 27 درهم. هاد الطون ديال الزيت داير 13 درهم ونص. وعندي هنايا الحليب نص لترو ونص لترو اللي هي يترو، 4 دراهم الواحد اللي هي 8 ديال الدراهم. هادشي يا اختي 122 درهم. قولوا لي نتوما كي دايرين الاثمنه عندكم في المدن ديالكم، واش كاين عندكم شي غلا ولا لا؟